السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمة. انتم طلبتوا مني وانا وعدتكم، وكي وعدت وفيت باللي نخدم لكم l'argenterie. هذه الناس كامل راهي تطلب فيها، الناس كامل راهي تحوس عليها، وقصدوا اثاث مستقبل علمة، ما قصدوش واحد اخر. بربي ان شاء الله حنا كي راكم تقصدونا نرفع لكم راسكم. خدمنا لكم argenterie كما قلتونا، نعطيكم بعض التفاصيل عليها. الطول تاعها متر و15 سنتيمتر من الحيط للحيط، الارتفاع مترتين. الخدمة و la finition والاتقان ما تحبش تفهم. عند اثاث مستقبل علمة خدمة نظيفة، خدمة نقية، خدمة متحوفه، متجموله لاقصى درجه. كيف يقولوا له، فيها زوج ابواب، ربع ابواب، هي زوج من فوق وزوج من تحت، زوج بالزجاج كما راكم تشوفوا، وزوج ouvrants كما راكم تشوفوا ثاني ها من تحت. les étagères فيها ثلاثة. الخدمة والنظافة متهني مع اثاث مستقبل العلمه. السعر تاع هذه 4,500,000، السعر 4,500,000. هذه جاتني الطلبيه عليها كبير بزاف، والناس بزاف راهي تعيط لي عليها، والناس بزاف راهي تتصل بينا على جالها. المهم فيها زوج الوان، فيها البيج وفيها بيضاء. هذه بيج وكاينه بيضاء. السعر 4,500,000. كاينه البيج قلت لكم بيضاء، هذه البيج وكاينه البيضاء. السعر 4,500,000. اما l'ensemble تاعها راه كاين كيما راكم تشوفوا، عندنا table basse، meuble télé، bahut و porte-chaussée. porte-chaussée راهي كاينه ثاني. نعطيكم table basse السعر تاعها هذه 2,400,000، meuble télé 2,700,000، bahut 4 ملايين. كاينين les couleurs ثاني في البيضاء ولا في البيج كما تبغي. و porte-chaussure ها راهي مساميه الاخر، porte-chaussure 2,700,000. كاينه شوف كل les couleurs اللي عندنا، عندنا في ال noir وعندنا في البيج وعندنا في ال blanc، عندنا la gamme complète. واش تحب تدي يدي. المهم هذه اثاث مستقبل علمه، وهذا هو الاهم. الشيء اللي demandé من عند اثاث مستقبل علمه نوفره لكم ان شاء الله، ونخدم لكم غير السلعة الاصلية والسعر جد معقول. زيارتكم تشرفنا، المقر تاعنا مدينة العلمه حي صبيحيه، والسلام عليكم ورحمة الله.